السلام عليكم شباب. نشوفوا لا سوليسيون ديال ليكزرسيس 5. ليكزرسيس 5 شنو عندنا فيه؟ عندنا فيه ان ديماراج ايطوال تريونغل دو سونس دو روتاسيون، عندنا موتور واحد اخر ديماراج ديريكت، وعندنا لو موتور لا تروازيام موتور اون ديماراج ديريكت. يعني هنايا غير ديماراج ديال ايطوال تريونغل اللي ولاو عندنا دو سونس، ما بقاش عندنا اون سول سونس. باش غادي اشنو عندنا في لو سيركوي دو كوموند؟ عندنا لو سيركوي دو كوموند كيقول لنا ان اكسيون سور لو بوطون مارش، غادي يخدم ليا الموتور ام 1 وغادي يخدم معاه الموتور ام 3. ومن بعد ما كيخدموا ليا هادو بجوج، موراهم بواحد شويه كيخدم ليا الموتور ام 2، ولكن الموتور ام 1 راه كيخدم ليا غير في لو سونس افون. كنبقى غادي خدامين الماطر ديالي بثلاثه حتى كنوصلوا لفان د كورس 1. هاد لو فان د كورس 1 غادي يحبس ليا لو موتور ام 1، مي لو موتور M2 M3 كيبقاو خدامين. نبقاو غاديين خدامين حتى نوصل لفان د كورس الثاني. الفان د كورس الثاني شنو غادي يدير؟ غادي يوقف ليا لو موتور M3 اي او ميم طون غادي يخدم ليا لو موتور M1 في لو سونس اغيير. غادي يبقى خدام ليا الموتور M1 مع الM2 حتى نكليكي على لو بوطون اغي وغادي يسكتوا ليا لي دو. نجيو نشوفوا هنايا اشنو عندنا le démarrage étoile triangle double sens, عندنا KM1 ديال le sens avant و KM2 ديال le sens arrière، وعندنا KM3 ديال le couplage étoile و KM4 ديال le couplage triangle. عندنا le moteur M2 démarrage direct كيتحكم فيه KM5، و الموتور M3 démarrage direct كيتحكم فيه le contacteur M6. بون بالنسبه لا سينياليزاسيون هنا اشنو درت فيها؟ لا سينياليزاسيون هنا غنهضر عليها هي الاولى. هنايا فضلت انني نزيد دي لومب اللي كيعطيوني لا سينياليزاسيون ديالاش، كيعطيوني لا سينياليزاسيون ديال واش الموتور كيدور ليا في لو سونس افون اولا في لو سونس اغيير. يعني هاد لا لومب كتبين ليا المارش ديال الموتور ديالي في لو سونس افون، هاد لا لومب كتبين ليا المارش ديال الموتور الاولاني ديالي في لو سونس اغيير، هاد لا لومب كتبين ليا لاغي في لو سونس افون، وهاد لا لومب كتبين ليا لاغي في لو سونس اغيير، وهاد لا وهاد هاد لا لومب كتبين ليا لاغي توتال ديال الموتور، يعني راه ما كيدورش لا على اليمين لا على اليسار. يعني كندير جوج ديال لي كونتاكت هنايا يكونوا فيرمي او روبو اون سيري، يعني سكت ليا او نافون ولا سكت ليا او ناغيير هذه كتكون طافيه ما كتكونش شاعله. ولكن الا خدم ليا او نافون ولا خدم ليا او ناغيير هذه كتكون طافيه ما كتكونش شاعله. مني كيسكت الموتور ديالي بمره كطفى ليا هذه. الوغ وعندنا هنايا الخدمه ديالنا ستوندار بالنسبه لكل موتور حيت ما عندوش افون اغيير. درنا لا مارش ديال الموتور M2 ولاغي ديال الموتور M2 ولا مارش ديال الموتور M3 ولاغي ديال الموتور M3. وهنايا كاينين عندي ثلاثه ديال لي غولي تيرميك، ثلاثه ديال لي غولي تيرميك اون باراليل باش كياكسيونيو ليا واحد لو ديفو في الانستالاسيون ديالي. بون نجيو دابا لو سيركوي دو كوموند. لو سيركوي دو كوموند شنو قالوا ليا؟ قالوا ليا اون فوا نورك على لو بوطون مارش اشنو غادي يوقع؟ نكليكي على لو بوطون مارش غادي يخدم ليا الموتور الاولاني والموتور الثاني. يعني الا كليكيت انا هنا على الموتور على لو بوطون مارش غادي يخدم ليا، غادي تاكسيتا عندي هاد لابوبين اللي هي الكا ام 7. هاد لابوبين كا ام 7 درتها على قبل باش نخدم الموتور الاول ونخدم الموتور الثالث دقه واحده. مني غادي نكليكي غادي تخدم ليا هاد لابوبين كا ام 7 غادي تسد ليا المانتيان ديالها اي او ميم طون غادي تسد ليا هاد لو كونتاكت، وديك الساعه ها الكا ام 1 خدام يعني لو سونس افون خدام عندي. ومني غيخدم عندي هاد لو سونس افون غادي يخدم المره الاولى اون نيطوال وغيخدم اون تريونغل، يعني غادي تاكسيتا عندي في الاول عاد تاكسيتا الكا ام 7 عاد تاكسيتا الكا ام 1 غادي تاكسيتا هاد الغولي طومبوريزي وغادي تاكسيتا عندي الكا ام 3. ومن بعد واحد شويه غادي يديزيكسيتا الكا ام 3 باش غادي تحيد ليا الايطوال وغادي تاكسيتا الكا ام 4 باش دير ليا لو كوبلاج تريونغل. و اون ميم طون مني تاكسيتا هاد لو كونتاكت ديالي
غادا تاكسيتا ليا معاه حتى لهاد الكا ام 6 وديك الساعه غادي يولي خدام عندي الموتور الاولاني في لو سونس افون وغادي يخدم معاه الموتور الثالث. من بعد ما هادو بجوجهم غاديين يخدموا ليا اون فوا غادي يخدم ليا هذا كا ام 3 ويخدم ليا الكا ام 1 في لو سونس افون. كا ام 1 غادي يسد ليا هاد الكونتاكت ديالو اللي هو الكا ام 4 اللي غادي يكون اون تريونغل ملي غادي يخدم ليا حتى يوصل للديماراج ديالو تريونغل. وغادي يخدم ليا الكا ام 6 وغادي يسد ليا هاد لو كونتاكت ديالو. ديك الساعه اشنو غادي يوقع؟ غادي تاكسيتا معاهم هاد لابوبين ديال الطومبوريزاتور، غادي تاكسيتا معاهم هاد لو طومبوريزاتور وغادي يبدا يكونتي ليا هذاك لو طون اللي انايا مدير عليه الريغلاج. ملي غادي يبدا يكونتي ليا غادي يسد ليا هاد لو كونتاكت ديالو، غادي يسد هاد لو كونتاكت ديالو غادي يتاكسيتا ليا الكا ام 5 وان فوا غادي تاكسيتا الكا ام 5 غادي يخدم ليا الموتور ام 2. غادي نبقاو غاديين خدامين على حساب الشامه ديالي كيقول لي غادي نبقاو ها هما بثلاثه غاديين خدامين، ولكن ان فوا نلحق الفان كورس الاولاني غادي نلحق الفان كورس الاول. مني غادي نلحق الفان كورس الاولاني اللي هو يا هذا اشنو قالوا لي؟ خاص يسكت الموتور ديالي من لو سونس افون، يعني ان فوا غادي نديزيكسيتي انا هذا غادي نحلو غادي يسكت ليا هاد الموتور ديالي و اون ميم طون غادي يقطع على هاد الكا ام 7. ولكن واخا يقطع على الكا ام 7 غادي يبقى ماليمونتي ليا ام 6. باش غادي يبقى ماليمونتي الام 6 غادي يبقى ماليمونتي ليا بهاد المانتياه ديالو، يعني الموتور الثالث بقى خدام ما غاديش يقطع. مني غادي يبقاو خدامين عندي هادو بجوج غادي يلحق ليا الفان كورس الثاني، غادي يبقى خدام هذا وهذا غادي يلحق ليا الفان كورس الثاني. مني غادي يلحق هنايا الاكسيون سور الفان كورس الثاني غادي يسكت ليا الكا ام غادي يسكت ليا الموتور الثالث، ولكن غادي يبقى خدام عندي الموتور الثاني وغادي يخدم ليا الموتور الاول في لو سونس افون. يعني الا كليكيت على هذا الفان كورس هو الثاني اشنو غادي يدير؟ غادي يسكت ليا هذا الموتور الثالث، ولكن هاد كا ام هاد الفان كورس راه دوبل اكسيون غادي يسكت ليا هذا و او ميم طون غادي يسد ليا هذا. غادي تسد هذا باش غادي اليمونتي ليا لو سونس اغيير ديال الموتور ديالي. و لو سونس اغيير ملي غادي تاليمونطا هذا اشنو غادي يوقع؟ غادي اليمونتي معاه هاد الطومبوريزاتور وغادي اليمونتي معاه الكوبلاج ايطوال. ومن بعد واحد شويه غادي تحل هاد لو كوبلاج ايطوال وغادي يبقى خدام ليا اون كوبلاج تريونغل. ها حنايا وصلنا للبرانسيپ ديالهم، يعني ولا شنو اللي بقى خدام عندنا؟ بقى خدام عندنا غير الموتور ام 2 وبقى خدام لينا الموتور الاولاني في لو سونس اغيير. قال لك اناكسيون سور لو بوطون اغي كيسكتو بجوج، يعني ان فوا كنورك على لو بوطون اغي هنايا غادي يسكتو ليا بجوج، الا وركت على لو بوطون اغي غادي يسكتو ليا هادو بجوجهم. نشوفوها دابايا بلا ما ندير الصوت ديال لي موتور غادي نشوفوها بعدا غير هنايا في الشيما دو كوموند. ها هي لاكسيون سور لو بوطون مارش. ها هو خدم ليا هاد لي كونتاكت كلهم اللي قلت لكم غادي يخدموا في الاول، يعني خدام ليا الموتور الثالث وخدام ليا الموتور الاول في لو سونس افون وخدام ليا دابا موراهم بواحد شويه خدم ليا الموتور الثاني. ابري شنو قالوا ليا؟ لحق الفان كورس الاولاني سكت الموتور الاولاني من لو سونس افون. ها انايا مشيت الفان كورس الاولاني اكسيونيتو سكت ليا الموتور الاولاني من لو سونس افون ما يبقى خدام عندي الموتور الثاني والموتور الثالث. ان فوا نوصل للفان كورس الثاني غادي يخدم ليا غادي يسكت ليا الموتور الثالث وغادي يخدم ليا الموتور في لو سونس اغيير. ها هو خدم ليا سكت ليا الموتور الثالث وخدم ليا الموتور الاولاني او ناغيير والموتور الثاني بقى خدام ما تبدلش نهائيا، بقى عندي خدام هذا. مني بقى هذا خدام الا بغيت نسكت دابا الانستالاسيون غنوريك على لو بوطون اغي. شفتوها مزيان؟ دابا نعاود نديرها بلي موتور، غادي نسد لو سيركوي دو بويسونس باش يبان لو موتور ديالي خدام. ها الموتور الاول والثالث خدام، من بعد منهم ها هو يخدم دابا الموتور الثاني. من بعد ما خدم ليا الموتور الثاني قال لي لاكسيون سير الفان كورس الاولاني غادي تسكت ليا الموتور من لو سونس الاولاني. ها الموتور الاولاني سكت من لو سونس الاولاني، ولكن الموتور الثاني والثالث بقاو خدامين. لحقت الفان كورس الثاني غادي يسكت ليا الموتور الثالث ويبقى ويولي خدام ليا الموتور الاولاني في لو سونس اغيير. ها هما يا خدام دابا الموتور الاولاني الثاني في لو سونس الاولاني في لو سونس اغيير وبقى خدام ليا الموتور الثاني ما سكتش. ولا بغيت نسكت لانستالاسيون
غادي نسكتها من لو بوطون اغي.